النهاردة معانا طريقة تركيب الأوبن بوك، وفي ناس كتيرة ما تعرفش أي معلومات عن الأوبن بوك ولا أسعاره ولا طريقة تركيب إزاي. النهاردة الفيديو ده هيفيدك جدا. أهلا بيكم، معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا طريقة تركيب ألواح الأوبن بوك بديل الرخام اللي هما بيجمعوا شكل زي ما حضراتكم شفتوه في الأول. أول حاجة بتبدأ تاخد، أنا أعرفك الطريقة وأعرفك الأسعار كلها وكل قطعة، فلو انت حابب تعمل بديل رخام او الاوبن بوك الفيديو ده هيبقى مفيد جدا ليك. اول حاجة ببدأ اخد خط في نص الحائط بالظبط، وبعد كده باخد خط على قد اللوح اللي هو 1.22 متر، وبعد كده ببدأ اخد المقاس الطولي لان طول اللوح 280 في العرض 1.22 متر، فطبعا الحائط مش بيعدي المقاس ده. فببدأ اخد مقاس الحائط زي ما حضراتكم شايفين كده، وبطبعه او بعلمه على بديل الرخام، وببدأ بالقطر افصل القطعة اللي انا مش عايزها زي ما حضرتك شايف كده. طبعا بتعدي بالقطر اكتر من مرة علشان تضمن اللوح يتقطع كويس. خامة بديل الرخام الاوبن بوك مختلفة شوية عن بديل الرخام العادي، زي ما حضراتكم شايفين بتتقطع بصعوبة شوية مش زي البديل الرخام العادي. بنبدأ نفصلها، وبعد كده بناخد مقاس علبة الكهرباء بنطبعها، مش بناخد مقاسها عشان تسهل عليك. الفكرة دي ممتازة جدا، اللي انا بحط السيليكون على اللزق، وبعد كده بحط اللوح بديل الرخام بيطبع لي في الظهر، وبقطع بالصاروخ، والموضوع بيكون سهل جدا ومش محتاج مقاسات. الاوبن بوك بيتباع بالطقم، يعني بيتباع باللوحين مع بعض، ما ينفعش تشتري لوح واحد لانه شكل بيتجمع. زي ما حضراتكم شفتوا طبع في الظهر، وببدأ بالصاروخ بفصل على اصغر شوية، وبعد كده بوسع براحتي بعد ما بركبه ويعضم. بعمل اللي انا عايزه بالصاروخ، اوسع المكان على قد علبة الكهرباء. ببدأ اراجع كده، وبعد ما براجع بحط السيليكون عظم، بياخد انبوبتين سيليكون عظم تركي. طبعا للاوبن بوك بيتباع طقم زي ما قلت لحضراتكم. الطقم الاتنين بيتباعوا ب2200 جنيه في الوقت اللي احنا فيه دلوقتي، كان اقل من كده الفترة اللي فاتت، بس مع ارتفاع الاسعار دلوقتي هتلاقيه ب2200. انا مش ببيع، انا بقولك الاسعار اللي ماشية في السوق عشان لو نزلت تبقى عارف الرنجات ايه. ببدأ أثبت اللوح بعد ما حطيت السيليكون العظم التركي طبعا، وبضغط عليه في كل الأماكن علشان يوزع السيليكون. وبعد كده اللوح التاني ببدأ أحط سيليكون نفس الطريقة وأركب جنبه. مهم جدا بقى هنا اللي انت تضغط اللوحين، يعني بتظبط الأول في الجزء اللي على اليمين وتثبت، وبعد كده بتيجي من الشمال تضغط اللوحين على قد ما تقدر علشان تضمن اللي الفاصل ما يبانش. زي ما حضراتكم شايفين، يعني تركيزي كله على الفاصل علشان ده اهم حاجة في الاوبن بوك، عشان ده بيبقى مجمع. ببدأ اخد الشرايح الطول الستيل 5 سنتي دي 3 متر، فال3 متر بتكون اغلى شوية من 2.44 لان الطبيعي بتاع الستيل 2.44. ببدأ احط على الظهر سيليكون عظم شكل زجزاج زي ما حضراتكم شايفين. طبعا دي هتلاقيها ب75-80 جنيه ال3 متر، وطبعا يعني في اماكن بتباعها باسعار مختلفة، بس انا بقول لك الرنجات بتاعتها اللي هي 2.44 طول دي بتبقى اقل شوية. طبعا لو الحائط عندك معدي الطول 2.44 فيفضل ان انت تجيب ال3 متر وتقطع منها عشان تبقى قطعة واحدة، لان انت لو جبت 2.44 هتبقى مجبر ان انت تعمل وصلة تحت. فانا بفضل لو الحائط اكتر من 2.44 فانت بتجيب ال3 متر وتقطع جزء صغير زي اللي حضراتكم شفتوه ده انا فاصله. بعد كده بناخد مقاس بديل الخشب، وبنبدأ بالصاروخ نفصل وبنعم القطعة اللي احنا قطعناها. زي ما حضرتك شايف بديل الخشب ده 17 سنتي بياخد نص انبوبة سيليكون. زي ما حضرتك شايف سيليكون عظم تركي، مهم جدا السيليكون يكون عظم تركي، ويفضل اللي انت تشتريه من موان، لان في عند بتوع بديل الرخام وبديل الخشب انواع كتيرة مش معروفة ومش مضمونة. بديل الخشب 17 سنتي في وقت نزول الفيديو عامل 330 جنيه.
زي ما حضراتكم شايفين ده 17 سنتي. طبعا احنا هنركب 2 يمين و2 شمال، مش هنقفل الحائط كله. ببدأ اقطع مكان علبة الكهرباء بالصاروخ زي ما حضرتك شايف كده، بقطع الجزئين وبحدد بس التحديدات، وبعد كده صفيحة المنشار بكمل. باجي بقى في الجزء ده، دي اخر واحدة هتركب، فببدأ اقطع الطرف بتاع بديل الخشب، ملوش لازمة، هيبقى شكله باين. هو ليه طرف اللي هو بيدخل في بعضه ده، فلما بنركب اخر واحدة وبتبقى باينة من الجنب، بنشيل الجزء الصغير ده عشان تبقى مربع، قافلة بالمربع. حاول اوريها لك من قريب. شايف الطرف اللي باين ده في بديل الخشب، فاحنا بنقطعه عشان نهايته تبقى مربعة. يعني زي ما حضراتكم شايفين بشيل الطرف، وبعد كده النهاية اللي على اليمين دي اللي انا بركب فيها بتنهي بمربع، مش بتنهي بطرف بديل الخشب. ببدأ اركب الاتنين زي ما حضراتكم شايفين كده، وبقفل الحائط. بعد كده بوسع علبة الكهرباء زي ما انا عايز وبالمقاس المطلوب. لو انا فتحتها اكبر مش هعرف اعمل كده، فانا بفتح اصغر وببدأ اتحكم فيها براحتي زي ما حضراتكم شايفين كده. ودي افضل حاجة، ما تقطعش العلبة كبيرة، انت اقطع اقل من السيليكون علمه وبعد كده تحكم فيه. انا كده هنبدأ نفنش الحائط. واحنا بنفنش الحائط هقول لك الاسعار بسرعة كده. 2 لوح بديل رخام الاوبن بوك اللي هو الطقم واحد 2200. 4 بديل خشب الواحد 330، يبقى الأربعة 1320. 6 سيليكون عظم الواحد ب120، الستة ب720 جنيه. 2 ستيل ب150، الواحد 75 جنيه. تكلفة الحائط دوت الخامات 4390، يعني 4400 عشان الناس اللي حابة تعمل حاجة زي كده تبقى عارفة. طبعا التركيب حسب الفني بقى هو اللي بيحدد. بنجيب في النهاية بقى قطعة قماش مبلولة مية خفيف جدا، وبنبدأ نلمع بيها بديل الخشب، وبيدينا الشكل النهائي زي ما حضراتكم شايفين. التقفيل لما بيبقى نضيف بيظهر الشغل ده جدا زي ما حضرتك شايف، سواء التقفيل فوق او في الجناب. الشكل العام بيبقى الشغل ممتاز. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. اللايك بيظهر الفيديو اكتر وبيفرق معنا جدا. وانت مش مشترك معنا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. لو عايز تسأل على اي حاجة حطها لي في كومنت وانا برد على كل الناس. اشوفكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.